بالنسبة لهاد les packs، كيف ما كاين طيفال كاين حتى الكرانيت. شوفوا معايا هاد le pack، ما شاء الله شحال فيه من pièce، وفيه واحد الثمن على قد الحال، الثمن اللي غادي يخلي كلشي ياخذو. فيه الطنيجرات باليديدات ديالهم كيجيو كرانيت، شي حاجة اللي اللهم بارك، من الداخل كذلك كرانيت. خليوني من داكشي اللي كيتقشر، هادو la qualité ديالهم زوينه. كاين حتى الحجم الكبير، هذا راه غير pack ما شاء الله وفيه هادشي كامل. كيجيو كذلك inox من الفوق، فيهم هاد الطنيجره، يعني فيهم ربعه ديال الطنيجرات زائد ال moule ديال الكيك، ديروا فيه اي حاجة من غير الكيك، زائد المقيله اللي كتجي carrée بليديده حتى هي كرانيت. هاد le pack كامل غتاخذوه بثمن solde، ثمن غزال في محلات ازاهم. غير سارعوا، الكمية فيهم جد محدوده.